عن العيد قال نزار قباني وكأنه يتكلم عن حاضرنا: يا عيد عزرا فأهل الحي قد راحوا، واستوطن الأرض أغراب وأشباح. يا عيد ماتت أزاهير الرباك مدا، وأوصد الباب ما للباب مفتاح. أين المراجيح في ساحات حارتنا، وضجة العيد والتكبير صداح. الله أكبر تعلو كل مئذنات، وغمرة الحب للعينين تجتاح. أين الطقوس التي كنا نمارسها، يا روعة العيد والحناء فواح. وكلنا نصنع الحلوى بلا ملل، وفرن منزلنا في الليل مصباح. وبيت والدنا بالحب يجمعنا، ووجه والدتي في العيد والضاح. أين الذين تراب الأرض يعشقهم، فحيثما حطت الأقدام أفراح. أين الذين إذا ما الدهر ألمنا، نبكي على صدرهم نغفو ونرتاح. هل تذكرون صلاة العيد تؤنسنا، وبعضهم نائم والبعض لماح. وبعدها يذهب الإخوان وجهتهم نحو المقابر زوار وما ناحوا، لكن أفئدة بالحزن مظلمة، وأدمع العين بالأسرار قد باحوا. كنا نخطط للأطفال حلمهم، ونبذل الجهدهم للمجد أرواح. تآمر الغرب والأعراب واجتمعوا، فالكل في مركب رأس وملاح. وأين أسيافنا والجيش عن ترة، وأين حاتمنا الكل هم راحوا. يا عيد عزرا فلن نعطيك فرحتنا، ما دام عمت بلاد الشام أتراح. يا عيد عزرا فأهل الحي قد راحوا، واستوطن الأرض أغراب وأشباح. اللهم كن عونا لأهل غزة، وانصرهم على عدوك وعدوهم.